وهاي طريقتي بتقطيع الكبة بصينية. هيك أنا بقطعها على شكل نجمة بتطلع بقلب الصينية، كتير لذيذة وحلوة وسهلة كمان إذا واحد تعود عليها صار يعملها دائما. وبعد ما بخلص تقطيع بحط اللوزات وبحط على وشها السمنة وبحطها بالفرن من فوق ومن تحت على حرارة 200 بس لحتى يصيروا اللوزات لونهم زهري، معناها استوت الكبة بصينية. بطالعة من الفرن وصحة وهنا. وإذا بدكم تشوفوا الطريقة بالتفصيل موجودة بفيديوهات سابقة بقناتي، بتمنى تعملوا متابعة للقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى تشوفوا كل الفيديوهات اللي بنزلها. وأهلا وسهلا فيكم.